pas toujours ماشي دائما pas toujours بحيث نقولوا في الفرنسية تنقولوا c'est pas toujours dimanche بحيث نقولوا راه ماشي دائما العيد بالدارجة ديالنا ماشي دائما العيد او pas toujours dimanche pas toujours يعني ماشي دائما ماشي دائما pas toujours pas bien يعني راه ماشي مزيان voilà pas bien pas beaucoup ماشي بزاف pas beaucoup تتقال بحال هكا هاد الكلمات هاد الجمل تيتقالوا بحال هاد الشكل هذا يعني مزيان الانسان خصو يحفظ هاد الجمل هادو pas normal يعني داكشي ماشي طبيعي pas normal pas normal او هادي تتستعمل بزاف او ضد ديال النورمال هو انورمال انورمال هاد با نورمال هي اللي تتستعمل بزاف ومتداوله كثيرا با انتريسي يعني بحال تنقولوا او نقدر نقولوا جو نو سوي با انتريسي انا لست مهتما مثلا بواحد العرض او واحد لوفر او هادي تنقول جو نو سوي با انتريسي او باختصار غادي نقول با انتريسي يعني انا لست مهتما بهذه المساله با اوبليغاتوار راه ماشي ضروري pas obligatoire pas obligatoire en قدر نقولوا ce n'est pas obligatoire يعني هذه في لغه في اللغه الكتاب اللغه المكتوبه تقولوا ce n'est pas obligatoire لغه شفهيه pas obligatoire pas officiel ماشي رسمي او ماشي رسميه او ماشي رسمي pas la peine pas la peine ما تستاهلش مثلا شي حاجه تنقولوا تنقولوا الضد ديالها ça vaut la peine او ça vaut le coup يعني تستاهل ضد ديالها تنقولوا با لا بين يعني ما تستاهلش انك تعذب عليها او تخسر هاد الفلوس كثيره عليها على واحد الحاجه او با لو شوا يعني هي جي با لو شوا جي ني با لو شوا يعني ما عنديش الاختيار او ما كاينش الاختيار جي با لو شوا با لو شوا ليس لدي اختيار با سيريو بحال تنقولوا واش داك السيد معقول تقول لي انت با سيريو با سيريو يعني ماشي معقول با غراف يعني راه الامر ماشي خطير لديك الدرجه با غراف با غران شوز يعني ماشي شي حاجه كثيره با غران شوز با غران شوز ماشي شي حاجه كثيره با مانتنون وما تيقولوا الفرنسيين با مانون با مانون يعني ماشي دابا فوالا با مانون ماشي دابا با مال دو فوا يعني بزاف ديال المرات با مال دو فوا با مال دو فوا با مال دو شوز يعني بزاف ديال الحوايج مثلا تنقولوا واحد الانسان جاب لينا با مال دو شوز جاب لينا بزاف ديال الحاجات با مال دو شوز با فورسيمون يعني ماشي ولا بدا با فورسيمون با فاسيل ماشي سهله با فاسيل با دو تو يعني نهائيا او اطلاقا نهائيا هي هادي با دو تو يعني نهائيا با دو كونفيونس با دو كونفيونس يعني ما كاينه ثقه فوالا ما كاينه ثقه با دو كونفيونس